يتألف الوطن العربي من 22 دولة تشغل حيزا جغرافيا على رقعة آسيا بالشرق الأوسط وإفريقيا أي دول الشمال الإفريقي. اليوم نأخذكم في رحلة جديدة لتتعرفوا على دولة من العالم العربي. قبل ذلك المرجو الاشتراك في قناة غموض وحقائق وتفعيل الجرس ليأتيك كل جديد. دولتنا لهذا اليوم هي العراق. كل منا يعرف أن للعراق نطاق واسع في صفحات التاريخ، وتشهد على ذلك الآثار القيمة والمآثر العظيمة، خصوصا في الجهاد والعلم والدفاع عن الإسلام والمسلمين. لهذا تعد بغداد عاصمة إسلامية عظيمة نظرا لقوتها وبأسها لعدة قرون، حيث كانت دولة العراق آنذاك قبلة الإسلام والمسلمين وحاضرة العلم والسلطان. في هذا الفيديو سنعرض لك حقائق ممتعة وشيقة عن تاريخ العراق. هيا لنبدأ. تعد العراق رسميا جمهورية عربية تقع في غرب آسيا، وعاصمتها هي مدينة بغداد، حيث تبلغ مساحتها 437 ألف كيلومتر مربع، وتشارك حدودها مع الكويت، السعودية، تركيا، سوريا، الأردن وإيران. يبلغ عدد سكانها 37 مليون نسمة، ويشكل العرب نسبة 80% والأكراد 15%. بغداد هي العاصمة، وعدد سكانها 7.6 مليون نسمة في مساحة تقدر ب 438 كيلومتر مربع. وبعد تأسيس مدينة بغداد كانت تعتبر أكبر مدينة في العالم وأكثرها تطورا لفترة من التاريخ، حيث كانت العراق مسقط رأس العديد من الاختراعات، نذكر منها العجلة، الكتابة، وأول تقويم دقيق. العملة الرسمية هي الدينار، وهي كلمة تم اشتقاقها من كلمة ديني والتي تعني رقم 10. كما تمتلك العراق 10 أكبر احتياطي للغاز، ورغم أنها تمتلك 5 أكبر احتياطي للنفط في العالم، إلا أن العقوبات والحروب منعتها من التطور. يعتمد اقتصاد العراق بشكل شبه كامل على النفط الذي يمثل 95% من إجمالي دخلها. أما في الجانب العسكري يبلغ عدد الجيش حوالي 1.6 مليون فرد، ويصنف في المرتبة 47 عالميا والرابعة عربيا. لكرة القدم النصيب الأكبر من الاهتمام في بلاد الرافدين، حيث سبق للمنتخب العراقي الفوز بكأس آسيا في نسخته 2007. أما من الناحية الدينية فيدين أكثر من 95 من سكانها بالإسلام، منهم من يتبع المذهب السني والآخرون يتبعون المذهب الشيعي. يقال أنه ليس لدولة أي حاضر أو مستقبل بدون تاريخ، ولكن للعراق تاريخ زاخر بالمآثر والمواقع الأثرية، وهو الغاية من إنشاء هذا الفيديو، حيث يبلغ عدد المواقع الأثرية في العراق أكثر من 12 ألف موقع، تضم آثارا تعود إلى حقب زمنية مختلفة. فيما يلي نقدم لكم أهم وأبرز هذه الأماكن، وقد ركزنا على المدن التاريخية ذات الشهرة العالمية التي تحتوي كنوزا وآثارا ثمينة. أور، موقع أثري لإحدى المدن السومرية على بعد 17 كيلومتر من جنوب شرق مدينة الناصرية جنوبي العراق. وقد كانت أور عاصمة للسومريين، وقد ارتبط اسم هذه المدينة بالنبي إبراهيم عليه السلام الذي ولد فيها في فترة يعتقد أنها بين 2000 وال1700 قبل الميلاد. وقد اشتهرت المدينة بالزقورة التي هي معابد للآلهة في أساطير السومرية، والتي بنيت بطريقة مدرجة التي تتألف من عدة طبقات، وأهمها في تلك المناطق زقورة أور في الناحية الشمالية الغربية من حي المعابد.
ويعتبر الملك أورنمو من أشهر الملوك الذين تعاقبوا على المدينة، وفي عهده بنيت المعابد والزقورات الموجودة حاليا. وقد عرفت اكتشافا كبيرا بين سنتي 1922 و 1934، خاصة جنب مباني الزقورات، حيث اكتشفت العديد من المقابر الملكية. ويوجد الكثير من الآثار التي اكتشفت في أور في متاحف بريطانيا وفرنسا. نمرود. تقع نمرود على بعد 34 كيلومتر جنوب الموصل، ونمرود هي الاسم الحالي للمدينة الآشورية القديمة كالح. وبدأ التنقيب فيها في الفترة ما بين 1845 و 1851، وأسفر عام 1980 عن العثور على 3 مقابر ملكية تحتوي كنوزا مختلفة. وكانت نمرود عاصمة ثانية للآشوريين، واشتهرت زمن الملك الآشوري شلمنصر الأول في القرن الثالث عشر قبل الميلاد، ويوجد بها مجسمات للثيران المجنحة، إضافة إلى بقايا قصر آشور ناصر بال الثاني، والقطع العاجية كتلك المشكلة على هيئة وحدات نسائية. وقد اكتشفت مجموعة كبيرة سنة 1988 فاقت 600 قطعة ذهبية وأحجار كريمة، وأطلق عليها كنز نمرود، واختفت لفترة من الزمن، ثم عثر عليها مخبأة في سرداب سنة 2003. وتوجد الكثير من آثار هذه المدينة في متاحف بريطانية. نيبور. نيبور أو نفر مدينة قديمة في بلاد النهرين، هي الآن في مدينة عفك، وتقع على بعد 170 كيلومتر جنوب بغداد. وكانت نيبور عاصمة دينية للسومريين والبابليين، وقد خضعت لحكم سلالات مختلفة، منها السومريون والآكديون والآشوريون. وقد بدأت أعمال التنقيب في نيبور ابتداء من سنة 1888، حيث نظمت جامعة بنسلفانيا الأمريكية أول بعثة استكشاف في المنطقة. وقد تمكنت البعثة أثناء عملها من استكشاف تاريخ المدينة وأقسامها وما فيها من معابد ومعالم تدل على طبيعة الحياة التي كانت سائدة فيها في العصور القديمة، مثل مكتبة وملعب للرياضة، حيث عثر على لوحة تظهر رجلا يمسك ما يشبه كرة القدم، إضافة إلى القطع التي تحتوي نصوصا رياضية وفلكية ودينية. وتشتهر نيبور كذلك بزقورتها الشهيرة الموجودة فوق تل ترابي، ويمكن مشاهدتها من مسافة بعيدة. إيسن. تقع بقايا مدينة إيسن على مسافة 24 كيلومترا من جنوب مدينة عفك، وتعاقب على حكمها سلالات مثل سلالة إيسن الأولى وسلالة السومريين والبابليين. وقد عملت في المنطقة بعثتان استكشافيتان من جامعة بنسلفانيا وفيلادلفيا الأمريكيتين في نهاية القرن الماضي، وكذلك بعثة ألمانية بين سنتي 1902 و 1903. وقد اكتشفت إيسن زمن الحرب العالمية الأولى عبر الحفريات والمسوحات بألواح مسمارية تحمل إحداها اسم بات تشار والآخر اسم مدينة إيسن، وقطع تعود إلى حقبة الملك نبوخذ نصر الثاني. وقد اكتملت أهم عمليات استكشاف المنطقة سنة 1980 عن طريق فريق علماء آثار ألمانيين. بابل. تقع بابل على مسافة 90 كيلومتر جنوب بغداد، وتعني في اللغة الأكاديمية بابل إله، حيث اكتشفت آثارها في الفترة بين سنة 1899 و 1917. ومن أشهر ملوكها نبوخذ نصر الثاني من الكلدانيين في حقبة ما بين 604 و 562 قبل الميلاد، وحمورابي مع الآموريين ما بين سنة 1792 و 1750 قبل الميلاد.
وتضم بابل العديد من الآثار وأشهرها شارع الموكب وأطلال الحدائق المعلقة والقصور وبوابة عشتار المحفوظة في متحف برلين بألمانيا. كما لا ننسى قصر نبوخذ نصر والمسرح البابلي ومعبد ننماخ وأسد بابل الحجري الكبير الذي كسر رأسه وسرق للأسف. وتعود كثير من الآثار الموجودة حاليا إلى عهد الملك نبوخذ نصر الثاني. إذا أعجبك الفيديو لا تبخل علينا بزر اللايك.